إذا كان الكون مليئا بالنجوم، فلماذا لا يظهر باللون الأبيض؟ وإذا حدث ذلك، فكيف سيبدو الكون؟ هل ستصبح كل الثقوب السوداء مرئية فجأة؟ وإذا كانت سماؤنا بيضاء، فهل سنظل قادرين على رؤية النجوم؟ هذه ماذا لو؟ وهذا ما سيحدث لو كان الكون أبيضا بدلا من الأسود. بداية، اسمحوا أن أغير لكم هذا المفهوم. الأسود ليس لونا فيما يتعلق بالفيزياء. بحكم التعريف، اللون هو الطيف المرئي لموجات الضوء. يمتص الجسم الأسود جميع ألوان الطيف، مما يجعل الأسود غيابا لأي لون. من ناحية أخرى، فإن الأبيض هو مزيج من جميع الألوان، ويحتوي على جميع الأطوال الموجية للضوء المرئي. فاللون يتعلق بإدراكنا الحسي للعالم. لكن بالعودة إلى خلفية الكون، يمكننا القول أنه كان أبيض لمرة واحدة. عندما ولد الكون من الانفجار العظيم، لم يكن لديه أي نجوم ينبعث منها الضوء. كان معتما مع حساء ساخن من البروتونات والإلكترونات والنيوترونات. بعد حوالي 300 ألف عام برد الفضاء، وبدأت تلك الجسيمات بالاقتران في الذرات والجزيئات. أصبح الكون شفافا، لكن بالنسبة لك سيبدو الأمر مظلما تماما، لأنه لم يتم تشكيل مصدر ضوء واحد بعد. كان هذا عصر الظلمة الكونية. انتهى عندما بدأت النجوم الأولى بدمج الهيدروجين في الهيليوم. كانت تلك النجوم أكبر بنحو 300 مرة من شمسنا، وأكثر سطوعا بملايين المرات. لقد تألقوا لبضعة ملايين من السنين قبل أن ينفجروا على شكل سوبر نوفا. أدى الإشعاع المتزايد من تلك النجوم الأولى إلى تفكيك ذرات الهيدروجين، مما أدى إلى تقسيمها مرة أخرى إلى بروتونات وإلكترونات، وذلك عندما أضاء الكون المظلم. فلماذا لم يستمر الأمر على هذا النحو؟ لماذا مع كل النجوم الجديدة والمجرات الجديدة لم تعد سماءنا الليلية ساطعة؟ وهذه هي مفارقة أولبرز. كما ترى، إذا ظهر الكون على أنه أبيض بدلا من الأسود، فهذا يعني أنه قديم إلى ما لا نهاية، وكبير بلا حدود، وثابت في نفس الوقت. هذا من شأنه أن يجعله كونا مختلفا تماما. نحن نعلم أن عمر الكون أقل بقليل من 14 مليار سنة. قد يبدو هذا وقتا طويلا، لكن تذكر، حتى الضوء له حدود للسرعة. يمكننا فقط رؤية النجوم التي تبعد عنا أقل من 14 مليار سنة ضوئية. لم يتح للضوء القادم من النجوم البعيدة الوقت الكافي للوصول إلى الأرض بعد. ومع استمرار الكون في التوسع، تزداد المسافة بين النجوم أيضا. فعندما تبتعد النجوم البعيدة عنا، يزداد الطول الموجي لضوئها ويتحول نحو اللون الأحمر، حيث يمضي وقتا طويلا بحيث لا تستطيع العين البشرية رؤيته بعد الآن. هذا سبب آخر لخلفية الكون السوداء. فالفضاء مليء بجميع أنواع الإشعاعات التي لا يمكننا رؤيتها. أما بالنسبة للثقوب السوداء، فحتى لو أضاء كوننا مصدر قوي جدا للضوء، فلن ترى أي ثقوب سوداء. إن هذه الأشياء لديها جاذبية قوية، بحيث لا ينبعث منها أي ضوء، وبالتالي لا يمكننا رؤيتها أبدا. فالأسود بعد كل شيء هو غياب اللون.